السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مشاهدي قناة وصفات الأمل، نتمنى يلقاكم هذا الفيديو في أتم صحة وعافية إن شاء الله. كما نتمنى باه تزيد المتابعة للوصفات نتاعي لتعم الفائدة عند قاع الناس داخل وخارج الوطن. خاصة هذه الوصفة اللي غادي نقدمها اليوم، هذه الوصفة غادي تكون بإذن الله فعالة بزاف. هذه الوصفة لمرضى الربو، لمرضى الربو عندهم عوارض اللي هي ضيق التنفس، وعندهم السعال والنهجة والفشلة والحمى وآلام في الرأس اللي هو اللازم. قبل ما نبدا خواتاتي هذه الوصفة معكم، ما تنسونيش بابوني وجيم. نبدا الوصفة على بركة الله. عندي هنا 3 مكونات. المكون الاول اللي هو القسط الهندي، فوالا القسط الهندي. هنا القسط الهندي خواتاتي شروه جذور وطحنوه نتوما باش تعرفوا واش راكم ديروا، خاطش راه بزاف مخشوش. يساعد في تحسين الجهاز التنفسي ويعالج حساسية الصدر والربو والسعال، حيث يعمل على توسيع القصبات الهوائية، كما أنه من الأعشاب الهامة لمعالجة أمراض الربو والحساسية، وينظف الرئة من رواسب التدخين، ويساعد في معالجة الأورام البلعوم والحلق من الالتهابات، ويقوي المناعة، ويفتح انسداد الأنف. تعدد فوائد القسط الهندي في علاج العديد من الأمراض مثل الربو والسعال والحمى وعدوى الحلق ومرض السل والملاريا والصداع. عندي المكون الثاني اللي هو عرق السوس. عرق السوس هنا عندي بالجذور وعندي مطحون، عندي جذور عفوا وعندي مطحون. يحتوي جذور عرق السوس على خصائص مضادات للالتهاب ومضادات الأكسدة، لذلك تعمل على تهدئة الرئتين لمرضى الربو، وهو يعالج العديد من الأمراض كالربو والكحة والالتهاب الحلق، لذلك يعد من أفضل العقاقير. وهو عنده عوارض جانبية لمرضى السكر وارتفاع ضغط الدم وانخفاض وظائف الكلى والكبد. وما ننصحش به تاني المرأة الحامل والمرضعة. المرأة الحامل يدير لها إجهاض. في هذه الوصفة المرأة الحامل تقلع هذا العرق السوس، تقلعه كاع نهائيا، ودير غير هادو وصفت المكونين. والمكون الثالث اللي هو ورق السدر المطحون، يعالج أمراض الجهاز التنفسي ويساعد على تخفيض درجة الحرارة الجسم، لهذا فهو يصف في الحالات ارتفاع حالات درجة الحرارة. يعتبر مشروب السدر المغلى من مسكنات الآلام الطبيعية، وهو مفيد لأمراض الصدر والحلق والقصبات الهوائية، وينشط الجسم ويدبغ المعدة، وهو يعالج ضيق التنفس وكذلك مرض الربو، خصوصا ثمار شجرة السدر اللي هي النبق. من كي تكون النبق ثمار شجرة السدر اللي هو نبق، تطحنوه وتزيدوه مع الوصفة، يساعد بزاف لمرضى الربو. هنا 3 وصفات في وصفة واحدة. الوصفة الأولى اللي هي نأخذ كأس ماء يكون حامي، نكونو مسخنينه، يكون غلا، ونديرو فيه نصف عفوا ماشي نصف هو هكا، نديرو حنا على راس المغرف، هكا على راس المغرف القسط الهندي، ونديرو على راس المغرف عرق السوس تاني غير كيما هكا، غير على راس المغرف، ونديرو على راس المغرف السدر، ونزيدو نضع العسل الحر تاني غير قليل، مخلطة ونشربها على الريق. قلتلك يشرب على الريق في صباحا وقبل النوم، تاني كي نبغوا نرقدو في الليل. هذه الوصفة الأولى، قلتلك نديرو على راس المغرف القسط الهندي،
وتاني نديرو على راس المغرف عرق السوس، ونديرو ورق السدر المطحون. هادو 3 نديروهم كاع على راس المغرف، وقليل من عسل الحر او عسل الشيفه. نشربوه الصباح على الريق على الخوا كي نوضو الصباح، نشربوه كاس، نكون الماء يكون حامي، ومن نبغو نرقدو تاني نشربو كيما هكا كاس. هذه الطريقه الاولى. والطريقه الثانيه، هذه الطريقه الاولى. الطريقه الثانيه، ناخذ كاسرونه فيها ماء يكون مغلي، يكون مغلي حتى يدير دوك الرغاوي. نديرو مغرف يكون توجور فوق النار، نديرو مغرف عرق السوس، ومغرف قسط الهندي، ومغرف ورق السدر المطحون. نضعوه في الكاسرونه ونغطوه ونخلوه دقيقتين يغلي، ونطفو عليه، نخلو داك البخار تاعه يتلايم، ومن بعد نتبخروا عليه، نستنشقوا هذاك البخار، نغطوه بشاش ولا سربيته نستنشقوا داك البخار. هذه الطريقه الثانيه. قلت لك نعاودها. ناخذ مغرف من قسط الهندي، ومغرف من قسط مغرف من قسط الهندي، ومغرف من عرق السوس، ومغرف من ورق السدر المطحون. هذا الماء يكون غلا، درجه الغليان تكون 100 درجه. ونضع قلت لك هادو مغرف ونخلوه يغلي دقيقتين ونغطوه، من بعد نقلع الغطاء ونستنشق هذاك البخار. هذه الطريقه الثانيه اللي يكون الانف تاعه مسدود. والطريقه الثالثه، ناخذ مغرف، الطريقه الثالثه على شكل عقده، مغرف عرق السوس ومغرف قسط الهندي، ومغرف ورق السدر، ونديروه مع العسل. نديرو عقده العسل المقدار اللي انت تبغيه. وماذا بيك الا كان عندك في هذه العقده الثمار شجره السدر اللي هو نبق، تكون افضل في هذه العقده. ونخلطو بعسل النحل او عسل الشيفه، ونرقو هذيك العقده، ونديروها 3 خطرات، ناكلوها 3 خطرات في اليوم، الصباح على الريق، وفي النهار، وفي الليل. بصح ناخذ غير مغرف هكا، ملعقه صغيره، غير ملعقه صغيره تاع قهوه تاكل كيما هكا، وما نعمروهاش بزاف، غير نصف الملعقه تاع قهوه اللي نديرو بها القهوه، نصف ملعقه صغيره. نعاود الطريقه الاولى. قلت لك الماء نجيبو حامي، نديرو فيه على راس المغرف صغيره، المغرف صغيره تاع قهوه، نديرو على راس المغرف عرق السوس والورق السدر والقسط الهندي، ونديرو معاهم العسل، ونخلطو نشربو 2 خطرات في النهار على الريق الصباح، ومن نبغو نرقدو في الليل. والطريقه الثانيه قلت لك نجيبو الماء يغلي، يكون يغلي، نديرو فيه مغرف تاع قسط الهندي، ومغرف عرق السوس، ومغرف ورق السدر، ونغطوه، نخلوه دقيقتين يغلي، ونخلو البخار يتلايم، ونستنشقو داك البخار، هذا لانسداد الانف. والطريقه الثالثه قلت لك نديرو عقده، نديرو مغرف كبيره تاع عرق السوس، ومغرف كبيره قسط الهندي، ومغرف كبيره ورق السدر، ونديرو العسل. ولا كان من الافضل، لا كان عندك هذه الوصفه، انا غير من ما عنديش الثمار شجره السد اللي هو نبق، ونديروه عقده، وناكلوه 3 خطرات في النهار بمغرف صغيره، نصف ملعقه صغيره، الصباح على الريق، وفي قيس الفطور، وفي الليل كي نبغي نرقد. هذه الوصفه مفيده اللي يكون فيهم مس او سحر، القسط الهندي مع السدر، ورق السدر او نبق. من هذه الوصفه من راه موصينا عليها الرسول عليه الصلاه والسلام، هذه العشبه، هذا ورق السدر ولا القسط الهندي. ما تنجمي ديري غير قسط الهندي وحده في كاس تشربيه. وان شاء الله تفيدكم هذه الوصفه، ونتمنى جميع اللي يكون مريض ربي يشافيه. ما تنسونيش خواتاتي بجيم وابوني،
ونتمنى جميع اللي يجرب الوصفه تاعي يقول لي النتيجه في التعليقات، اللي نجحت معاه واللي ما نجحتش معاه. وعندي وصفات اخرى لعلاج مرض الربو حتى نديرها معكم خواتاتي، وفي امان الله.